السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم جديد الربح من الانترنت. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا درس من دروس البيتكوين وحلقة اخرى من حلقات ربح البيتكوين عبر الانترنت. وهذه المرة ان شاء الله مع درس ديال البي تي سي او موقع ديال البي تي سي، يعني الضغط على الاعلانات، وهو موقع صادق جدا يسمى adbtc.top. هاد الموقع خدمت فيه وما بغيتش نشرحه في القناة حتى نتأكد من المصداقية ديالو، وفعلا وصلت للحد الأدنى للدفع اللي هو 10,000 ساتوشي، وقام الموقع بالدفع. يعني موقع صادق، وقلبت عليه يعني بحثت عليه في المواقع وفي العديد من المنتديات، واتضح أنه من المواقع الصادقة في مجال الربح من الانترنت. وهذا الموقع عنده طريقة خاصة للعمل في البي تي سي، وطريقة جميلة انه تخلي الموقع خدام، وتمشي انت تخدم انت الخدمة ديالك سون بروبليم، يعني ما كاينش اشكال. غادي نشرح لكم هادشي من بعد ان شاء الله. للتسجيل الواجهة ديال الموقع هي هذه، غتلقاو ان شاء الله لو ليان او الرابط لتحت ديال الفيديو في لا ديسكريبسيون. للتسجيل كنمشيو للروجيستر، نديرو روجيستر، وكنديرو لادريس الايميل ديالنا هنايا، لادريس بيتكوين ديالنا هنا، والمود باس، وكنديرو ستارت. انا ديجا مسجل، غادي ندخل بلو كونت ديالي. كنمشيو هنا اوتوغايز، كنديرو هنايا ادريس ميل، المود باس ديجا اونغيستري. كنديرو هنايا ريزولف كابتشا. موقع جميل جدا، انا اللي عجبني في هذا الموقع السهوله ديالو، وكتوصل للحد الادنى بسرعه فائقه، وما كتحتاج انك تبقى خدام تضغط على الكابشا وتضغط على الاعلانات. كدير الاعلان وكتخليه. والملاحظه اللي لاحظت فيه انا ان فيه الاعلانات مهمه جدا، ان فيه بزاف ديال الاعلانات ديال لي سيت المربحه في الانترنت. والملاحظه الثانيه ان فيه اعلانات روسيه، والحد الادنى للدفع هو 10,000 ساتوشي. كيف مشيو هنا البالونس عندي 10,006. بالنسبه للواجهه ديال الموقع غادي نشوفوها. عندنا هنا الويدراو ديال السحب. كيف مشيو انا ديجا سحبت، يعني سحبت سابقا 10,436 ساتوشي. هذا هو اثبات السحب. فوالا ها لادريس دو بيتكوين اللي سحبت فيها توتال بايد، يعني 10,436. والسحب كيبقى 24 ساعه، يعني 24 ساعه وكتوصل بالمبلغ. هنايا اللين ريفيرال سيستم. انا باقي ما عنديش ريفيرال لاني ما درتش الاشهار لهذا لو سيت، باقي ما درتش ليه الاشهار نظرا لاني ما كنتش متاكد من المصداقيه ديالو. حتى نتاكد من المصداقيه ديالو، ومن بعد نقدر نبارطاجيه في القناه، ونبارطاجيه في فيسبوك، في المنتديات. هذا هو اللين ديال الاحاله ديالكم، هو هذا اللين ديال الاحاله ديالي هذا، ولكن ديالكم غتلقاوه هنايا اكزاكتومون. تقدروا تبارطاجيوه في فيسبوك في المواقع الاجتماعيه. تقدر تشري لي ريفيرال. انا باقي ما جربتش هاد لوبسيون وما كنصحش بها. فوالا هنايا الا بغيتي تبدل الواليت ديالك، شونجمون دو الواليت، ولا بغيتي تبدل الواليت، خصك تصيفط الايميل للسيبور ديالهم. تصيفط ان ايميل تقول لهم راه انا باغي نبدل الواليت ديالي المحفظه، وما يجاوبوك في مده 24 ساعه. هنايا سيرف، هنايا كيفاش سيرف ا دي اس، يعني فين كتخدم، يعني فين كتشوف الاعلانات. وهنا اوتو سيرفين. هاد اوتو سيرفين كيكون فيها الاعلانات كتشوفهم، ولكن القيمه ديال لي ساتوشي كتكون قليله بزاف، يعني ما كنصحش بها أنا بزاف. مثلا هنايا عندي 14 جوج في 14 ساتوشي، يعني ما كنصحش الناس يمشيو لهذه، لان يضيعوا فيها غير الوقت، والاعلانات فيها قليله جدا. تقريبا هادشي اللي مهم هنايا. اللي باغي يدير الاشهار ديالو، اللي باغي يدير الاشهار كيمشي لهاد الواجهه. وهنايا عندك دي زوبسيون ديال الريفيرال ماركت، لاتيست ويدراول، والبيمنت ترانزاكشن. هادو اللي بغى يدخل يشوفهم من بعد. المهم حنا اللي
في القناه كنشرح ليسونسيال المهم باش كنخدمو، ومن بعد لكم واسع النظر في انكم تدخلوا لو سيت وتشوفوا الصلاحيات الاخرى، يعني لي زوبسيون لي زوتر اوبسيون. المهم باش كنخدمو كنمشيو هنايا للسيرف سيرف ا دي اس. فوالا كنمشيو هنا جو نو سوي با ان روبو، والقيمه ديال الاعلانات تتراوح بين 400 ولا 500 ساتوشي و 14 ساتوشي. هذه هي القيمه اللي كتراوح بها، يعني كتمشي القيمه ديالها تقدر تلقى اعلان كيساوي 500 ساتوشي، تقدر تلقى اعلان يساوي 14 ساتوشي. لي مونطاني نشوفوا هنا لي مونطاني. داكوغ نديرو فاليدي. والجميل ان الكابشا كاين غير هنا في ليطاب، وبعض المرات كيسولوك على الكابشا هنا، حيت انا ديجا خديت دوك اللي عندهم القيمه الكبرى، بقاو الاعلانات الصغيره اللي عندهم قيمه صغيره. ماشي مشكل نوريكم انا غير الطريقه ديال العمل. كدير ستارت صافي وكتخلي لو سيت خدام. تقدر تمشي لان اوتر سيت ودير الخدمه ديالك كيف ما بغيتي. تدخل مثلا ان اوتر سيت فوالا وتبقى خدام، ولو كونتور كيتحسب لو كونتور كيتحسب وانت خدام، يعني رائع جدا. مثلا انا دخلت مثلا جوجل هنايا، كيف ما شفتوا انا كاع ما كنشوف السيت، رغم ان هاد لي سيت كيكونوا بعض المواقع المهمه اللي خصكم تشوفوها، لان حتى هي فيها الربح من الانترنت. كيف ما شفتوا هذا غالبا موقع روسي. غادي ندير فيرمي وغادي نمشي هنايا، غنلقى لو كونت ديالي تزاد وغنبقى خدام. هنايا مثلا كندير غير سويفون ونمشي نخدم الخدمه ديالي. مثلا ندخل هنايا ولا ندخل شي سيت مثلا، سيت شي سيت ولا شي موقع، وكتبقى خدام حتى كيسالي هاد لو كونتور هذا اللي شفتو. ها هو هنايا لو كونتور شفتو. اللي ما بغيتيش تشوفو تقدروا تلقاو هنايا. صافي وكدير كيقول لك راك ربحتي 14 ساتوشي وتدير سويفون وكتبقى خدام. دابا حيت هادو المواقع الاخيره، حيت انا شفت المواقع الاخرى اللي عندها قيمه مرتفعه، المواقع الاخرى فيها غير 14 ساتوشي لكل موقع. كتمشي هنايا كنفيرمي مثلا هنايا، كنقول ان القيمه ديال الاعلانات تختلف. كاين بعض المرات كتلقى 30 ساتوشي، 40 ساتوشي، 50 ساتوشي، 70 ساتوشي، كتوصل حتى ل 100 حتى ل 500 ساتوشي في بعض الحالات. فوالا هنايا كتسمى لو كونتور كيتزاد. لو كونتور كيتزاد. انا غادي ندير دابا السحب. كيف ما شفتوا نقدر مثلا ندخل لو سيت ديال لو كونت ديالي مثلا فريشمون بيرت، ندخل هنايا او ميم طون راني ندير سويفون مثلا هنايا باش سويفون باش يخدم لي الاعلان. فوالا نديرو اخر حاجه، نديرو الويدراو. نصيفطو هذيك 10000 ساتوشي، نصيفطوها لو كونت ديالنا، نتسناو هذا حتى يسالي. هو موقع رائع جدا وكنصحكم تسجلوا فيه، لانه سلس في العمل ديالو، سهل في العمل ديالو. نتسجلوا فيه ونخدموا فيه وان شاء الله يكون خير. فوالا هذا مثلا سالات بالنسبه للويدراو. وبالنسبه للسحب كنمشيو للويدراو، نمشيو لهاد الويدراو. فوالا كنقول لي تو بي تي سي ادريس، وانا كندير المود باس ديالي. هنا كنقول لي I understand what is Bitcoin transaction confirmation. كيف ما شفنا المينيموم هو 10000. بالنسبة للكزابو عندهم هاد الارتيكل وقيلا على حسب لي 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 في ولا الضرائب. وهنايا عندك 48 ساعة، وانا جربت السحب تقريبا 24 ساعة اللي كيدار. صافي ساكسيس. كما شفتو هنا نورمالمون غادي تغينيسياليزا ليا لو كونتور ديالي. فوالا
ومن هنا ل 24 ساعه كتلقى راه ها هو بروغريسين ولا باندين، بروغريسين البيمون بروغريسين. فوالا، ان شاء الله في الايام القادمه غيكونوا فيديوهات اخرين ديال لمواقع اخرى مهمه جدا. كنتسنى غير نتاكد من المصداقيه ديالها ونجمع العديد من المعلومات باش يكونوا المعلومات دقيقه ويكون الفيديو يكون مزيان. نتمنى يكون هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش ديروا لايك وتابوناو في لاشين، ومرحبا بكم.